ولاد بوتقبه وبنات بوتقبه، انا عارفكم ما قارينش بزاف، وعارفكم بانكم مكلخين، وعارف بان عندكم جوجل خاص بكم ماشي جوجل العالمي. Alors تبعوني باش تفهموا مزيان. غادي تمشيو لجوجل، الجوجل العالمي ماشي الجوجل ديال الجزائر. غادي تكتبوا UNESCO patrimoine immatériel، ها هو غيخرجوا لك هاد les listes. غادي تدخل la liste الاولى، عقل شنو قلت لك. ها هي خرجت لك هاد الكتبة، غادي تمشي لهاد ثلاثة النقيطات، غادي تدخل ليهم، غادي تلقى la liste، غادي تدخل اولد بوتقبه وبنت بوتقبه la liste، غادي تهبطوا لتحت غتلقاو la liste، غادي تمشيو dossier 2025 en cours، غادي تكليكيو عليها، غيطلع لكم هاد الكتبة هادي، غادي تنزلوا لتحت، غتنزل تنزل تنزل، غتلقى 72 dossier، غادي تكتب ال pays شكون هي المغرب، غتكتب المغرب. اسمعني مزيان ولد بوتقبه، وهاد الهضرة هادي وصلوها لشقره زاد ووصلوها لمخابرات العبله والاعلام الفاشل. غتكليكيو على مغرب، غطلع لكم هادشي هاد la liste، قرب باش يشوفوا مزيان. غادي دير ها النمرة 277، l'état c'est Maroc، قرا مزيان، titre tel que soumis، c'est-à-dire art, tradition et savoir-faire du caftan marocain. Caftan marocain. يعني في 2025 عاد غادي يمكن له يكون عندكم. اما نتوما ربحتوا غير داك السروال المثقوب وربحتوا القندوره داك الخنشاله. وتحياتي لكم يا الشعب المكلخ الواقع.